الثمن راه كاين، هاي الثمن، هاي الثمن، الثمن راه كاين. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. بوب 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 بوب. شوفوا شحال ديال الناس مازال جايه، شوفوا شحال ديال الناس مازال جايه، شوفوا شحال ديال الناس مازال جاية من ديك الاتجاه. بوب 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 بوب. طوفان طوفان في هذه اللحظات مشاهدينا، الالاف ديال الناس جاو سوق 3 سيدي بنور اللي هو اكبر سوق في المغرب مشاهدي قناة شوف تي في باش يتقداو الخرفان، عيالات ورجاله ووليدات. كيف ما كتلاحظوا معنا كتشاهدوا القائده رفقه السلطة المحلية مشاهدينا الكرام كيحاولوا انهم ينظموا البوابة باش ما يكونش واحد الفوضى اللي هي كبيرة. السلطة كدير المجهودات ديالها مشاهدي قناة شوف تي في باش ما تكونش واحد الفوضى. تحياتي لهم من هذا المنبر. يعني كما كتلاحظوا معنا وكتشاهدوا مشاهدي قناة شوف تي في طوفان بشري في هذه اللحظات، سوق 3 سيدي بنور. بوب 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 بوب. تحية لاخي كريم، كنتمنى منكم انكم تبارطاجيو هذا البث المباشر مشاهدي قناة شوف تي في. بوب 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 مشاهدي قناة شوف تي في، الالاف الالاف هذه اللحظات. هذه هي البوابه، هذه هي البوابه، هذه هي البوابة مشاهدي قناة شوف تي في، هذه هي البوابه. القائده واعوان السلطة ورجال القوات المساعدة مشاهدينا الكرام، قائده مشاهدي قناة شوف تي في والباشا بالنيابة كيف ما كتلاحظوا معنا وكتشاهدوا واقفين وقفه رجل واحد في البوابة باش ما تكونش واحد الفوضى. كيف ما كتلاحظوا معنا وكتشاهدوا الالاف ديال الناس في هذه اللحظات حاضرين. شوف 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 شوفوا شحال ديال الناس، الالاف الالاف ديال الناس مشاهدي قناة شوف تي في، الالاف ديال الناس جاو سوق 3 سيدي بنور رغم ان دابا يلا 12 و 46 دقيقه. الالاف ديال الناس، شوف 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 شوف. بوب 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 بوب. اللهم بارك وزد في ذلك. هاد الناس كاملين جاو من المدن المغربية بعيدة مشاهدينا الكرام، اللي جاي من الدار البيضاء، اللي جاي من الداخلة، اللي جاي من العيون، اللي جا من الاسفي، اللي جا من الجديده. هاد الناس كاملين جاو يتقداو. القائده رفقه السلطة المحلية مشاهدينا الكرام دايرين مجهودات جبارة باش البوابة تكون على ما يرام، باش ما يكونش واحد الفوضى، باش ما تكونش واحد المجهود. تبارك الله عليهم. كيف ما كتلاحظوا شنو المجهودات اللي كيبذلوا رجال القوات المساعدة والقائده بالباشا بالنيابة مشاهدينا الكرام. كيف ما كتلاحظوا معنا وكتشاهدوا، كنتمناو منكم انكم تبارطاجيو هذا البث المباشر باش كلشي يدخل ويشوف شنو واقع في سوق 3 سيدي بنور اللي هو اكبر سوق في المغرب مشاهدينا الكرام. طوفان بشري في هذه اللحظات، الالاف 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 ديال الناس مازال جايين مشاهدينا الكرام. دابا يلا 12 و 47 دقيقة مشاهدينا الكرام. نتمنى منكم مشاهدينا الكرام مشاهدي قناة شوف تي في انكم تبارطاجيو البث المباشر مع الاهل ديالكم الاصدقاء ديالكم باش يشوفوا شنو واقع. شوفوا شحال ديال الناس جاو، كاين رجاله، كاين عيالات كيف ما كتلاحظوا معنا وكتشاهدوا، كاين وليدات صغار. شوف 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 تبارك الله هاد الخروف قداش، شوف تبارك الله هاد الخروف قداش. شوف الخرفان مازالين داخلين، شوف الخرفان هما الخرفان مازالين كيدخلوا. شوف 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 الكرون تبارك الله قداش، شوف الكرون تبارك الله قداش، شوف الكرون تبارك الله قداش، وشادوا غير وليد. شوف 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 تبارك الله شحال ديال الناس جاي للسوق مشاهدينا الكرام، كل واحد منين جاي، كل واحد منين جاي مشاهدينا الكرام، رغم ان دابا يلا 12 و 48 دقيقة. شوف شوف تبارك الله شحال ديال الناس، الالاف الالاف ديال الناس مشاهدي قناة شوف تي في سوق 3 سيدي بنور. كنتمنى منكم انكم تبارطاجيو البث المباشر وتعطيونا اراء ديالكم في التعليق وندردشوا في التعليق. تحية خويا كريم، تحية خويا كريم، اللهم يسر ولا تعسر خويا بيبو، تبارك الله عليك اخويا، اللهم امين. السلطة المحلية مشاهدينا الكرام كتحاول تحارب الشناقه مشاهدينا الكرام بجميع الوسائل، كيديروا جميع المجهودات مشاهدينا الكرام باش يحاربوا الشناقه. الناس اللي كيجيو يشريو الحواله دابا ويدوهم الرحبه ديال الجديده، كيجي يشري الحولي ب 4000 ريال منا وكيدي وكيبيعوا ب 70000 ريال. دابا بزاف ديال الكسابه كاينين داخلين، بزاف ديال الكسابه مشاهدينا الكرام، بزاف ديال الكسابه داخلين السوق، الالاف ديال الكسابه داخلين السوق في هذه اللحظات، الاف ديال الكسابه داخلين السوق مشاهدينا الكرام. تبارك الله شحال ديال الناس، تبارك الله شحال ديال الناس، تبارك الله شحال ديال الناس، شوف شوف تبارك الله. راه الناس كاينه داخل السوق وخارج السوق، كاين الناس داخل السوق وخارج السوق مشاهدينا الكرام. كنتمنى منكم انكم تبارطاجيو هذا البث المباشر. تحية خويا كمال. كيف ما كتشاهدوا معنا في خويا جمال السوق رخيص دابا، السوق دابا رخيص اخويا، دابا في هاد اللحظات السوق رخيص اخويا. دابا راه كاينين بعض الشناقه كيجيو يديو الحولي وكيزيدوا فيه اكثر من النص، كيديو فيه اكثر من النص. تبارك الله دابا الخرفان شحال ديال الخرفان داخلين، شوف راه الالاف ديال الناس اللي في هاد اللحظة اللي كاينين، الالاف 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 ديال الناس اللي كاينين، ومازال الالاف ديال الناس خارجين على برا. شوف شحال ديال الناس برا، شوف تبارك الله راه بزاف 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 ديال الناس كاينين في هاد اللحظات. هو اخويا جالس السوق يلاه برك كيعمر شحال ديال الناس. كنتمنى منكم راكم تبارطاجيو البث المباشر. السوق راه كيبقى حتى 12 الصباح مشاهدينا الكرام، السوق راه ما كيخوى حتى الوحدة ديال العشية الغد. انا هو قال لي شناق، حتى قال لي شناق، شو شو قال لي شناق. يعني كيف ما كتلاحظوا يعني عنصر رجل القوات المساعدة كيقول لشخص حيد من الباب وهو كيقول يهضر بشوية. يعني كاين بعض الناس ما كيبغيوش يتفاهموا، ما كيبغيوش انهم يتساهلوا مع السلطة مشاهدينا الكرام. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم مشاهدينا الكرام. طوفان في هذه اللحظات، طوفان بشري في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام. بوب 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 تبارك الله. الالاف الالاف ديال الناس، الالاف ديال الناس اخويا، الالاف ديال الناس، الالاف ديال الناس اللي حاضرين في هذه اللحظات، الالاف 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 ديال الناس. كلشي هاز بيلات، كلشي اللي هاز بيل هو اللي كيعرف يقلب الحول. كيف ما قلت لكم مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تي في، الالاف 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 الاف ديال الناس اللي حاضرين في هذه اللحظات في السوق. يعني كيف ما كتشاهدوا معنا وكتلاحظوا، حاولوا نزوموا باش تشوفوا الالاف ديال الناس اللي حاضرين في هذه اللحظات في سوق 3 ديال النور. كنتمنى منكم مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تي في، انكم تبارطاجيو هذا البث المباشر، واللي كيعرف شي واحد مازال ما شراش يبارطاجي هذا البث المباشر باش يشوف شنو واقع.